أهلا بكم في قناتكم قصص كافيه، حيث نروي لكم قصصا تحمل عبرا ودروسا دينية ملهمة. اليوم سأروي لكم قصة معجزة وقوة الإيمان حدثت لرجل واجه اختبارا لم يكن يتوقعه، وكيف أن الإيمان بالله كان سبب نجاته وتحويل محنته إلى درس خالد في حياته. في أحد الأيام كان الشاب يوسف يسير في السوق بقلق وحيرة. كان قد فقد عمله قبل أسابيع قليلة، ومصاريف المنزل تتراكم، والأمل بدأ يتضاءل في قلبه. جلس على أحد المقاهي الصغيرة يراقب المارة ويستمع لصوت الباعة، لكن داخله كان صمتا ثقيلا يملأه اليأس. فجأة شعر بشيء غريب، كأنه يدفعه للوقوف والاتجاه نحو الزقاق الضيق خلف السوق. دخل الزقاق، وهناك رأى شيخا مسنا يجلس على عتبة منزل قديم يبتسم بهدوء. قال له الشيخ: يا بني، تبدو مثقلا بالحزن، هل تريد أن تسمع حكمة تغير حياتك؟ ابتسم يوسف بتردد وقال: نعم، أرجو أن يكون لك كلام يرفع عني هذا العبء. ابتسم الشيخ وقال: قبل سنوات كنت مثلك، أحمل هموم الدنيا، أظن أن لا مخرج لي، حتى جاءني ذكر الله في لحظة لم أتوقعها. جلس يوسف على الأرض بجانبه ينصت لكل كلمة، وكأن قلبه يفتح أبوابا لم يعرفها من قبل. بدأ الشيخ يروي: كنت في سفينة متجهة إلى بلد بعيد، وحدثت عاصفة شديدة، البحر هائج، الأمواج تتلاطم، والريح تصرخ كأنها تريد ابتلاعنا. صديقي الذي كان معي صرخ وقال: لماذا لم نستعد؟ لماذا لم نأخذ حذرنا؟ أما أنا فجلست بهدوء، ووضعت يدي على صدري، وقلت: اللهم أنت الحافظ والمعين، لا حول لي إلا بك. استغرب صديقي من هدوئي، لكنه لم يفهم، لم يكن يعلم أن الإيمان الصادق لا يهتز، وأن الدعاء في اللحظة الصحيحة يفتح أبواب النجاة. يوسف سأل الشيخ: وهل نجوت؟ ابتسم الشيخ: نعم، نجوت أنا وأصدقائي، لكن المعجزة لم تكن في النجاة من البحر فقط، بل في أن الله جعلنا نشعر بقوة الإيمان، وجعلنا ندرك أن الدنيا مهما اشتدت محنتها لا يمكن أن تقهر قلب مؤمن صادق. مرت الأيام على يوسف، لكنه لم ينس كلمات الشيخ. أصبح يرددها في قلبه في كل محنة، وكل مرة يواجه صعوبة أو فقدان أمل. وفي أحد الليالي جاءته فرصة عمل في مدينة بعيدة، لكنه تردد. كان عليه أن يترك أسرته وراءه، وكان الخوف يملأ قلبه. تذكر كلمات الشيخ: الإيمان يحرك المعجزات، فقرر أن يسعى بالثقة في الله. وصل إلى المدينة وبدأ العمل. كان شاقا ومتعبا، لكنه شعر بالطمأنينة. وفي يوم، وبينما كان يسير في السوق نفسه الذي شهد حزنه الأول، رأى امرأة مسنة تتحدث مع أطفالها، وفجأة سقطت حقيبتها من يديها. ركض يوسف وأعاد لها الحقيبة، فقالت المرأة بدهشة: جزاك الله خيرا، لم أظن أن هناك من يراقب بعين الرحمة. ابتسم يوسف وقال في نفسه: هذا من أثر الدعاء، من أثر الإيمان الذي زرع في قلبي. مرت السنوات، وأصبح يوسف معروفا بين أهالي المدينة كرجل صادق ومساعد لكل محتاج، يذكر الله في كل عمل صغير وكبير. وتعلم درسا خالدا: أن المعجزات
لا تأتي دائما بصورة خارقة للطبيعة، لكنها تأتي من إيمان صادق، دعاء مستمر، وصبر في المحن. وفي لحظة هدوء جلس يوسف على شرفة بيته الصغير، ينظر إلى السماء ويقول في قلبه: اللهم اجعل كل مصيبتي عبرة، وكل رزقي بركة، واهد قلبي دائما إلى ما تحبه وترضاه. وفي تلك اللحظة شعر بسلام لم يعرفه من قبل، وعرف أن المعجزة الحقيقية كانت داخله. طوال الوقت مجرد أن فتح قلبه لله وسمح للإيمان أن يقوده في حياته. وهكذا يا أصدقائي، قوة الإيمان والصبر والدعاء الصادق تصنع المعجزات في حياتنا، حتى وإن بدا العالم كله ضدنا. إذا أعجبتك هذه القصة، لا تنسى دعم قناتك قصص كافي بالاشتراك والمشاركة، لتصل هذه الرسائل لكل قلب يحتاجها.